كيف نتوما مزيانين؟ كنتمنى الفيديو اليوم يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. جيتكم اليوم في اطار السلسله الرمضانيه بون نوفيل روسيت كتجي غزاله وهائله وفي نفس الوقت سهله. غادي تتبعوا معايا ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير. الوصفه اليوم فهي ليكيش بالبروكولي وصدر الدجاج. طريقه سهله ومبسطه. غادي فقط تتبعوا معايا المراحل الى اخر الفيديو. باش نتفادى الفيديو ما يجيش طويل غادي نعمل معكم المقادير وطريقه التحضير في نفس الوقت. كما كتشوفوا معايا في اناء غادي نعمل 250 غرام ديال الدقيق مع 125 غرام ديال الزبده. نكونوا خرجناها من الثلاجه يعني تكون بارده. غادي نحاول هكذا ندخل الزبده في الدقيق ونحاول فقط غير نرمل العجين ديالي بهذه الطريقه هذه كيف ما هو موضح في الفيديو. وغادي نضيف صفار بيضه وكذلك القليل من الملح. وغادي نضيف 80 مليلتر ديال الماء او ما يعادل ربع كأس ديال الماء. فانا غادي نحاول نخلط هكذا وغادي نحاول نجمع بيدي العجين. ما غاديش ندلك فقط غير نجمع العجين. كما كتشوفوا غادي نتحصل على العجين بهذه الطريقه هذه. غادي نحاول نلويها في بابي سولفيريزي وغادي نحتفظ بها في الثلاجه تقريبا 10 دقائق قبل ما نخدمها. باش نحضروا الحشوه فانا غادي نحتاج الملعقه كبيره من الزبده والقليل من الزيت. كذلك غادي نضيف راس ثوم مهروس مع القليل من اوراق الغار اختياري. وغادي نضيف القليل من الملح والابزار وغادي ننزل الدجاج ديالي في المقلاة. من بعد ما حيت الدجاج فانا غادي نضيف البروكولي غادي نطيبه بنفس الطريقه. كيف ما كتشوفوا غادي نضيف فص ديال الثوم. وبالنسبه للبروكولي فانا كنت سلقته في الماء قبل تقريبا 3 دقائق. و كما كتشوفوا غادي نخليه هكذا يتجحر غير واحد شويه يعني حتى يعني يطيب مزيان. وغادي نضيف له الملح والابزار وصافي هكذا كيكون عندي واجد. غادي نحاول نطلق العجين ديالي من بعد ما خرجتها من الثلاجه. كيف ما كتشوفوا فانا غادي نبقى نطلقها حتى نتحصل على يعني السمك المطلوب اللي هو يكون يعني مرقيق مغليظ. غادي نحاول نجمعه هكذا كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه باش يسهل عليا وما تخسر لي شي العجين. فانا عملتها في مول كبير بامكانكم تعملوها في لي مول صغارين فبنفس الطريقه. كيف ما كتشوفوا غادي نحاول من بعد نحيد الجوانب ونحاول يعني نوضع هكذا ثقوب في العجين باش هكذا نتفادى ان العجين ديالي يعني ديفورما باش تبقى بنفس لا فورم ديالها. كما كتشوفوا وضعت البابي سولفيريزي وغادي نضيف له اي نوع من القطاني فقط باش هكذا نتقل على العجين وما نخليهاش تنفخ لي من الوسط. بالنسبه للكريمه فانا غادي نحتاج 4 بيضات، علبتين ياغورت طبيعي أو 200 مليلتر من الكريمة السائلة، 100 مليلتر من الحليب أو ما يعادل كأس، قليل من الملح، إبزار والقليل من الجوزة. غادي نخلط هذه المكونات كاملة وغادي نضيف الجبن الأحمر. بالنسبة للباط فأنا وضعتها في الفرن على درجة حرارة 180 درجة. كيف ما كتشوفوا هذا هو القياس ديال الطياب ديالها يعني ما كطيبش 100% لان من بعد ما غادي نوضع الحشوه فانا غادي نعاود نرجعها للفرن. كيف ما كتشوفوا هذا الشكل النهائي ديال الكيش من بعد ما خرجته من الفرن. فالصراحه كيجي في المنظر غزال وفي المذاق كذلك كيجي هائل. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الوصفه هذه وتعجبكم. ما تنسوش تدعموني بلي لايك الى عجبكم الفيديو وكذلك الاشتراك في القناه بالنسبه
للناس اللي اول مره غادي يشوفوا القناه ديالي. ما تنسوش تضغطوا على زر الجرس باش هكذا يبقى يوصلكم كل جديد. نخليكم على خير والى فيديو قادم ان شاء الله.